شفتني وانا في الحمام. ايوه، دي طلعت عامله نفسها بتحبه وهي اصلا شغاله مع الناس التانيه. شوفي هو مصدقها كيف. الحق يا زين، في واحد ورا بيشخر. لازم تتعود على كده، انت في سينما في الصعيد يا فيروز وانت في جراند مول المعادي. خرب بيت سنينك. الواد في عربيه ترامك واقفه في زوره. خلاص يا جدع انت. اخينا ايوه ايه الفيلم حلو اتفرج عليه. ماشي.